للحكايه دي، انا عاوز حد يقدر يحكي نكت، انا عاوز حد يقدر يرسم، انا عاوز حد يقدر يعمل قصص قصيره. Wenn alle Menschen an einem Strang ziehen für eine Sache, wo sich alle einig sind. Christ, Moslem, Atheist. احنا بنتكلم على يعني principles of democracy. انا مش تبع حزب ومش عاوز ابقى تبع حزب عشان في شغل اهم من كده دلوقتي. انت خلاص دورك بقى جاي تخش لجنة الانتخابات تبقى عارف تختار ازاي. اجي عارف؟ لا رأيك. رأيك بقى ما خلاص هو انا كل مرشح ما هي دي الديمقراطية. فانت مشكله من بلدين مشكله او من حد يعني تو بروفايلز مشكله يعني ده ممكن يوقع البروجكت كله. انا حاسس ان الدنيا كلها يعني في تغيير ولو احنا ما غيرناش من نفسنا الدنيا كده هتقف.